السلام عليكم خاوتنا، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا بخير. غادي نهضروا على هذا ال mano، شنو الدورة تاعه والمشاكل اللي يديرها. هذا ال mano ولا capteur يجي في ال pédale d'embrayage. صحيح خاوتنا، باش نكونوا متفاهمين، يجي في ال pédale d'embrayage. هذا الدورة تاعه خاوتنا ما يخليش ال terminette تطلع لل 5 ولا لل 6 وال l'auto عاد ماشي مقلع، عاد 0 كيلومتر في الساعه. باش تفهموا خاوتنا غاية، تكون حابسه وكي t'embrayer ما يخليش terminette تطلع، باش كي تقلع كراعك على l'embrayage l'auto ما تهربش بيك. سما هذا مخدوم système sécurité للامان خاوتنا. والمشكل اللي راه يديره هذا، لا بغى يكون يتمشى، des fois هذا المشكل des fois يجيه، des fois ما يجيش. يكون يتمشى، des fois يكسيريلي، ما تبغيش l'auto تروح هكا، كتروح غاية مسرحه، تقعد مشدوده. شي يدير مين راه فيه المشكل؟ يحسب ال mémoire، تحسب باللي l'embrayage راه مدروك. تسمى باش ما يصراش هذيك تاع الضربة تاع ال terminette تطلع لل 6 لل 5 وال l'auto تهرب بيك. هي مين راه فيه المشكل يقعد toujours en dégradé accélérateur، تقعد toujours mode dégradé على جال هذا ال mano. وهذا ما يبانش في ال scanner، des fois وين يكون فيه زعما شكون يكون محروق ولا يبان، و des fois يكون مشكل فيه هذا ال ressort تاعه ما يكونش يرجع، ايا ما يبانش في السكانر خاوتنا. تسمى حاجة راهي باينة وسهله. وهذا الاغلبية تاع السيارات كاع هادو جدد فيهم هذا ال mano. تسمى كي يكون عندك problème تاع accélérateur في ال 2,5 تحبس ما تبغيش تزيد، روح vérifier هذا ولا قلعه من بلاصته وخلي فيه شي راكبه ودير له حاجة هكا سكوتش ولا شرطط ولا حاجة باش يقعد مدروك. aussi السلام عليكم.